الهندسة الصوتية والتوزيع علي الحيدري وكرار الكرماوي. نزل راس النهر من شاف عباس بلا يجفوف ما يقدر يشيله، بس هونك علي لو رايد الماي يشيل المشرعة بحضن الكفيلة. ما سرفا ردن لا سرفا رقاب بعد عباس ومضارب مثيله، طاح على الجرف وبجفه يخزر ماي شق عين النهر لو بس يهيله. الخيل تعلمت من غير تهواي، طاح وما مشت رادت تشيله. وعندما وقع أبو الفضل العباس قائلة السيدة زينب عليه السلام تشتم بالسبايا ريحة خيام، لو فرع عبات الشمس هم تركع ترجع لي بحلم واقطع لي كم راس. الهندسة الصوتية وخثار السبايا وفوقه مربع، انام على التراب وانت موجود، ويظل صوت الشمر بعضاي يقطع. ابو فاضل تشتم بالخيم دخان عباس، لو ترجع صدق بالرقب ظل تزرع، سيفك كان يشتم زين الرقاب، التعنى وروس بس تشتافهم ترجع. نذر تذبح بحر لو جيت عباس، وخلي العين بس بشوفتك تقطع. اخضر الماي بشفاف اللي يعطشون، عجب ماي على شفتك هيج ما يشبع، عجب ماي على شفتك هيج ما يشبع. الهندسة الصوتية والتوزيع علي الحيدري وكرار الكرماوي. للشاعر الحسيني علي أبو خيال.